ايوه. الو الو، test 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 1 test 1 test 1 1 1. الله الله، وطي وطي وطي، ولك وانت يا ثور وقف انت، ولك وطي الصوت وطي. ايوه الو الو، هذا هو هذا بس مليان. الو، هاي الروشتة يا حبيب قلبي، وين رحت؟ ايه يا جماهير شعبنا الأبي، أيها الفلاحين، أيها الكادحين، يا صغار الكسبة، أيها الشعب الكريم، أيتها السواعد السمر والجباه المتعرقة من العرق، يعني جباه جبين معروف عرق كله، التي لوحتها الشمس كرغيف الخبز، كرغيف الصاج. عندكم بجوز يعني بعض الناس يقولوا له التنور، المهم كله ملوح مثل الشمس. يعني قد تتساءلون ايها الاخوه، يعني بجوز واحد ينكش الثاني يميل رقبته عليه يقول له خيا شو القصه؟ معه حق، انا بقول له شو القصه ومعه حق يسال. اليوم لم يحدث اي انتصار، اليوم لم يتم اي اختراع، اليوم لم تجري اي مآثرة، اليوم لا يصادف ذكرى حدث ما، ولكن اليوم يتم أهم ما هو من ذلك كله. اليوم كلفتني القيادة، القيادة. صفق لك حمار، صفق لك. كف يا شباب كف. نعم أيها الإخوة الكادحون، نعم، لا يوجد اليوم أي مناسبة أهم من مناسبة تواصل القيادة والشعب، القيادة والشعب. شو في تحت القيادة ولا؟ شو في تحت القيادة؟ خط أحمر سيدي. صفقوا لك. يلا يا شباب يلا. نعم أيها الإخوة، قررت القيادة أن ترسلني شخصيا لكي أنقل لكم تحياتها. هذه هي المناسبة، تحية القيادة إلى الشعب، القيادة إلى الشعب. شوف تحت الشعب الأحمر، شوف تحت الشعب. خطين حمر سيدي. شو يعني؟ اهتف. ايه هي الهتاف. نحن رجال الحامية، نحن رجال الحامية، بالبحر وبالبرية، بالبحر وبالبرية. نحن رجال الحامية، نحن رجال الحامية، بالبحر وبالبرية، لا بالبحر وبالبرية. منجيب الأولية، منجيب الأولية، منجيب الأولية، منجيب الأولية. بس بس بس، أنا بورجيكم. صفقوا لك، بقول لك صفقوا لك، بقول لك صفقوا لي، صفقوا لي. شوف وانت ولا وانت، صفق صفق صفق، شوف لي، صفقوا لي، بقول لك صفقوا لك، صفق صفق لك، صفق صفق صفق، وانت ولا صفقي صفقي، شوف صفقوا كلكم، صفقوا. ايوه ايوه، هسه طلع الدرنالين بالدم. شو ناقصكم تما تصفقوا؟ ها؟ شعب ما بيجي غير بالرص، واحنا رجال الحامية ناخذ الأولية بالبحر وبالبرية، بالبحر وبالبرية.